السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. من هو الرجل الذي كان الشيطان نعله الله يفر من ظله؟ رجلا إذا تقدم خطوة يتراجع الشيطان 10 خطوات. رجلا ليس بنبي ولا ملاك، لكنه بلغ درجة من الإيمان جعلت الشيطان يبتعد عن الطريق الذي يمشي فيه. اليوم سنكشف لك السر الذي جعل الشيطان يغير طريقه إذا رآه، وسنروي لك موقفا حقيقيا واحدا فقط، موقف لو فهمته جيدا يمكن أن يقلب فكرتك عن القوة والهيبة رأسا على عقب. قبل أن نتعرف على هذا الرجل، لا تنسى الصلاة على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. قبل أكثر من 1400 سنة كان هناك رجل واحد فقط على وجه الأرض يراه الشيطان فيفر هاربا في لحظة. ذلك الرجل هو عمر بن الخطاب. لم يكن عمر مجرد قائد قوي أو محارب شجاع، بل كان رجلا يحمل في قلبه إيمانا يهز الجبال، إيمان جعل الليل يسمع بكاءه والناس تشهد عدله والشيطان يخافه. يروي الصحابة أن عمر كان إذا قرأ القرآن في الليل يسمع من خشيته صوت بكاء عميق. كان يقف بين يدي الله وكأنه وحده في هذا العالم، يبكي من آيات يعرف أنها ليست كلاما يقرأ، بل رسالة تهز القلب. ولذلك قال العلماء: ما خاف الشيطان من جسد عمر بل من قلب عمر. وحين أسلم عمر تغير ميزان مكة كله، ذهب إلى الكعبة وأعلن إسلامه جهرا أمام قريش: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فاجتمع الناس ليضربوه، أما هو فثبت يضرب هذا ويدفع ذاك، حتى صرخت قريش: اتركوه لقد أسلم عمر. ومن يومها صار الإسلام قويا بإسلامه. لكن أكثر المواقف عجبا هو ما رواه النبي صلى الله عليه وسلم عن عمر: إن الشيطان ليفر من ظل عمر. تأمل كلمة ظل، ليس من صوته ولا من سيفه ولا من هيبته، من ظله فقط، من أثر مروره، من مجرد وجوده في الطريق. يحكي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: كنا في إحدى الليالي نسمع همسا غريبا في أطراف المدينة، كأنه اضطراب أو هروب، فسأل عمر: ما هذا الصوت؟ فقال ابن مسعود وهو يبتسم: يا أمير المؤمنين، الشيطان هرب حين سمع وقع خطواتك. فأطرق عمر رأسه وقال: الحمد لله الذي جعل عدوي يفر مني. لم يكن عمر يتباهى، كان يعلم أن القوة ليست في الجسد بل في نور الإيمان. إذا صدق العبد ربه. كان عمر أيضا عدلا يمشي على الأرض. ليلة من الليالي خرج يبحث عن أحوال الناس، فوجد امرأة مع أطفال يبكون من الجوع تغلي الماء في قدر فارغ. فسألها عمر: ما بالك وبكاء صبيتك؟ قالت وهي لا تعرفه: الجوع، وقد أعددت لهم ماء يغلي لأسكتهم حتى يناموا. فسألها عمر: ولم لم تخبري أمير المؤمنين؟ قالت بغضب: أمير المؤمنين يتولى أمورنا ثم لا يدري بأحوالنا؟ الله بيننا وبينه. كانت كلماتها مثل السهام، لكن عمر لم يغضب، بل انتفض قلبه. فبكى عمر وحمل الدقيق على ظهره وأوقد النار بيده وأطعم الأطفال حتى ضحكوا، ثم قال كلمته الخالدة: بكى عمر حتى يضحك هؤلاء. هذا القلب الذي يخاف من دمعة مظلوم هو نفسه القلب الذي يهرب منه الشيطان. ولم يكن عمر مرعبا للبشر، كان مرعبا للظلم فقط. كان إذا دخل مدينة اختبأ الظالمون، وإذا نطق اسمه تذكر الناس العدل. وهكذا عاش عمر، رجلا يملك جسدا قويا، لكن ما كان يرعب الشيطان هو شيء آخر، هو صفاء القلب وصدق الإيمان وخشية الله. اليوم حين نسمع عن قوة عمر وشجاعته يظن البعض أن السر في عضلاته، لكن الحقيقة كانت دائما في قلبه. قلب إذا وقف للصلاة سقطت الدنيا خلفه. قلب يعرف أن القوة الحقيقية ليست في السيف بل في الصدق والعدل. وهكذا بقي اسمه نورا لا ينطفئ وقصة تروى، ورجلا خافه الشيطان وأحبه المؤمنون. من الشخصية التاريخية التي تريد أن نحكي عنها في الحلقة القادمة؟ اكتب رأيك في التعليقات.